كاني قاعد بتفرج على مسلسل المداح، ان في حاجه بتحصل والسوشيال ميديا هي اللي بتروج للفيديو نفسها. طيب هو الراجل ده تبع العالم السفلي واحنا مش عارفين؟ طب هو في بوابات اتفتحت واحنا مش واخدين بالنا؟ هو في ايه بالظبط؟ ايه اللي بيحصل؟ ارجوكم بلاش حد يشارك فيديو، ارجوكم الفيديو مش سهل، مش سهل على الناس الكبيره كمان يعني قبل الصغير. بس في رساله بقى عايز اوصلها للناس اللي بتقول الناس اللي واقفه بتتفرج دي تتفرج ليه وما بتعملش حاجه ليه؟ حضرتك او حضرتك ممكن تكون واقف في الشارع بتشوف عركه صغيره ما بين طفل او ما بين شاب عنده يعني كبير في السن او عيل صغير عنده 15 سنه، ده ماسك لده وده ماسك لده، ده ماسك حته فرده حاجه بحرف القاف والتاني ماسك مثلا اي حاجه وبتاع وبيتعاركوا مع بعض. انتوا بتقفوا تتفرجوا عليهم وتقولوا ملناش دعوه، ما بالك دي ناس واقفه بتتفرج على منظر